إله إله بنورك اهتدينا وبفضلك استعنا وبك أصبحنا وأمسينا بين يديك نستغفرك. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشيني جدا جدا. يمكن بقالي داخله على اسبوع ما بنزلش فيديوهات في القناة. عايزه اقول لكم حالي لا يختلف عن حالكم. ممكن انا احكي لكم في خلال الفيديو هتشوفوا وضع المطبخ والدنيا عامله ازاي عندي. انا عارفه كلكم كده، وده طبيعي جدا جدا بيحصل بعد رمضان. كل سنه بنتكلم فيه كسل ما بعد رمضان، تقدري تسميه اكتئاب ما بعد رمضان. ايوه، بيحصل فعلا اكتئاب ما بعد رمضان بسبب النقلة الفظيعة من حالة إيمانية، من نشاط بدني وإيماني، لمرة واحدة ستوب، بنشد الفيشة غصب عننا. مناسبة، احتفالات العيد، زيارات روحانية، لخبطة نوم. هنحكي بقى بالتفصيل. عايزة أقول لكم لأول مرة بشيل زينة العيد أو زينة رمضان متأخر. كان اخر رمضان كنا بصراحة يعني مزنوقين، او الوقت كان ضيق جدا، فقلنا نفرح بها حتى شوية. افتكرت كلامكم السنة اللي فاتت وانتوا بتقولوا لي يا ام عليا ده احنا بنسيبها في العيد بنفرح بيها وما بنهونش علينا نشيلها، بس انا كنت بحاول ان انا بشيلها عشان يبقى مع التنظيف بالمرة. يعني شلتها، قلت كده اشجع نفسي. انا دلوقتي قاعده في اوضه البنات في الارض. انا بصوا حته ان انا قاعده في الارض دي طالعه عليا من اخر يومين في رمضان. حتى في فيديو روتين العيد كنت قاعده على الارض وبعبي الفطره والحاجات دي برصها وانا قاعده. والله يا بنات الحاله فيستك على الاخر صحيا كده، مش عارفه يعني. ربنا يعيننا يا رب، نسال الله العفو والعافيه. بصي بقى، تعالي بقى ندخل كده على النهارده. غدا كان سهل وبسيط. عايزه اقول لكم ان السمك ده اللي انا عاملاه كنت عيناه في الفريزر من ايام رمضان ومتبلاه تحسبا لهذه الايام العصيبه. والله يا بنات يعني انا المطبخ ده والله دي مش مواعين يوم واحد، دي مواعين يومين. وهحكي لكم كل حاجه دلوقتي. بصراحه انا مش في حاله قوي ولا صحيا ولا نفسيا، عشان كده متاخره عليكم. السمك ده بقول لكم انا عارفه ان انا في ردة كل رمضان بيجيلي حاله كده من عارفين الاسبهلال ولا مش عارفه كده، ببقى متضايقه من رمضان خلص، وببقى فعلا متاثره جدا نفسيا وصحيا كمان. انهاك شهر كامل، مفيش نوم كويس بيطلع بقى عليا بعد العيد. المهم كنت شايله كيس السمك ده متبل جاي، طلعته فكه شويه رز كده. ايه غدا اليوم عدى. الايام اللي فاتت بقى كنا بقى بناكل ايه بقى؟ يوم رنجه، يوم بواقي اكل كان باقي من رمضان. مثلا كل حاجه كان بيبقى اكياس، عندي خضار مش عارفه ايه، طب حته فرخه ايه كنت لفاها في كيس وحطها مش عارفه ايه في علبه. عارفين الحاجات البواقي دي بقيت اطلعها في يوم واعملها. لا عايزه اقول لكم انا بصراحه الولاد قربوا يقدموا استقالتهم مني يعني، ولكن هم برضو يعني للاسف عندنا امتحانات اليومين دول. عندنا امتحانات، عائشة بدأت امتحانت المستوى الرفيع وامتحانت الشفوي، عليها هتمتحن شفوي بكرة الخميس، وان شاء الله بإذن الله هنبدأ بقى التحريري كلنا، وانا كمان نازلة معاهم طبعا بما ان انا كمان مدرسة، فعندي مراقبة وامتحانات وتصحيح، وانا كنت بمتحن بقى الايام دي كمان. يعني فوق اللي انا بقول لكم التأخير بقى بسبب حاجات كتيرة والله يا بنات. يعني انا كل يوم وانا صاحية رايحة الشغل، رايحين نمتحن البنات شفوي وكده، عارفه اللي هو ايه ده، انا مش شايفه انا هشوف امتى طول الطريق. عينيا الرؤيه مش واضحه كويس جدا، حاسه ان انا مخي نايم، عينيا تقيله، مفيش تركيز خالص يعني. طبعا ده كله بيكون يعني ردة فعل طبيعية بتحصل. كنا في حالة إيمانية تبارك الله، تهجد، قيام، صيام، قراءة قرآن، يعني تنافس في الختمات. عارفين بقى يا بنات الروحانيات بتاعة رمضان دي كلها بتفتقديها. عايزة اقول لكم وانا في رمضان والله يا بنات اقسم بربي كنت شايلة هم بعد العيد. انا عارفة نفسي ببقى هفتقد الاجواء دي، هفتقد الروحانيات دي. مهما حاولتي انك تقربي كمان وتستمري على نفس الطريق، بنستمر وبنحاول وبنجتهد،
ولكن في رمضان ليها طعم وليها معنى وليها ربنا بيكون عاملنا كده في جو في يعني صفدة الشياطين، والجو نفسه اللي انت عايشة فيه بتبقى الطاعة جميلة وحلاوة الإيمان حساها. اللهم بارك، اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة يا رب العالمين. طبعا تقدري بقى تطلعي من الحاجات دي وتقربي شوية ما بين جو رمضان، مش تبقي دروب ويعني تسقطي مرة واحدة. ان مثلا في صيام بعد رمضان اللي هم 6 شوال، استمري على ختم القرآن، اوعي تسيبيه بالله عليك يا اللي بتسمعيني، اوعي تبقي متعودة على ختم القرآن في رمضان بس. حلاوته حلوة قوي، يعني لكل حد بيختم قرآن بعد كل ختمة ليكي ان شاء الله دعوة مستجابة. بتحس كده ان هو فعلا فيه شفاء، يعني فيه شفاء فعلا. هو فين بقى الشفاء؟ في صورة ايه؟ الله اعلم. ايه اللي بيشيل الفقر؟ الله اعلم. ايه اللي مش عارفه بيشفي؟ ايه؟ الله اعلم. يقعد يقول لك صورة كذا لكذا، مش لا، هو كله على بعضه، كله على بعضه. اقرأيه من اوله لاخره كده هتحسي ما شاء الله تبارك الله. يعني حافظة على الأذكار، أذكار الصباح، أذكار المساء، الذكر نفسه. طول ما انت واقفة في المطبخ إن شاء الله تكون طلعتي من رمضان وانت متعودة على عادة إنك بتشغلي محاضرة وانت واقفة في المطبخ، او متعودة على عادة ان انت مثلا طول ما انت واقفة بتصلي على النبي، لا اله الا الله وحده لا شريك له، الذكر تاج الذكر، سبحان الله وبحمده، الاستغفار. استحضري حبيبة قلبي والله يعني، واختي وحبيبتي اللي بتسمعيني، وانت بتستغفري دايما استحضري انك بتطلبي من رب من الله عز وجل المغفرة فعلا، بتتذللي لله ان هو يغفر لك فعلا. عارفين ابنك الصغير لما يقعد يزن معلش يا ماما هاتي كذا، معلش يا ماما ينفع كذا، ويقعد بقى يزن وعايز الحاجة، انت كده اقعدي استغفري، اطلبي. الاستغفار هو طلب المغفرة. يا رب اغفر لي، استغفر الله بتذلل، بفعلا يعني برجاء من الله ان ربنا يغفر لي. يعني عايزين نطلع من معنى استغفر الله استغفر الله لا انت مش حاسه بنفسك ولا بالدنيا دي، واخدين بالك؟ الاستغفار اللي محتاج الاستغفار ده، لا استغفار استحضري، هتلاقي ابواب الخير كلها بتفتح، الهم كله بيزال، هتلاقي الدنيا ميسره ليك. ربنا بيشيل عنك حاجات انت ما كنتش تعرفي ان الحاجات دي لو كانت حصلت هتعمل ايه في حياتك، من غير ما انت تطلبي ان الهم ده يزال او المشكله دي تتحل، هي بتتحل كده من نفسها. في حاجات يا بنات بتحصل للذاكرين الله كثيرا فعلا والذاكرات، بس خدي بالك من ايه؟ الذاكرين الله كثيرا، لان الذكر ذكرت عبادات كتيره قوي في القرآن، يمكن الذكر هو اكتر عبادة بيتبع بها كلمة كثيرا. الصلاة على النبي كثيرا، كل الحاجات اللي فيها أذكار كتير. ليه؟ لأن يعني مش كل ذكر هتذكريها تبقي مستحضرة معناه بنسبة 100%، فلما تذكري كتير لعل ذكر من الأذكار ده يلمس قلبك فعلا، واخده بالك؟ وهي العبادة اللي ولا محتاجة مجهود ولا محتاجة فضا حد يكون فاضي ومتفرغ، لا على طول ان شاء الله باذن الله تبقي اللهم اكتبنا يا رب من الذاكرات يا رب، اللهم اكتبنا من الذاكرات، اللهم امين اللهم امين. في بقى دلوقتي حاجة يعني عايزة أكلمكم عليها. كل سنة يمكن في الوقت ده بتكلم معاكم عن صيام 6 من شوال. حبيبة قلبي اللي بتطلع تقول لي يا أم علياء ينفع أصومهم؟ أنا طالعة من رمضان منهكة وتعبانة ونفسي أصومهم أخد ثوابهم، بس أنا عليا قضاء، ينفع؟ في بقى سؤالين هنا، ينفع أصومهم وفي نفس الوقت نية إن أنا صمت 6 من شوال؟ ده كده سؤال. في سؤال تاني، طب أنا عليا أيام من رمضان، ينفع ان انا اصوم 6 شوال دلوقتي واجل ايام القضاء؟ بصي، هو اولا الجمع بين نية الفرض مع نية نفل غير جائزة. يعني ما ينفعش ان انا ممكن تجمعي نية نفلين، مثلا انا النهاردة الخميس وصادف صايمة الخميس وصادف مثلا مناسبة كذا، مثلا عاشوراء، ذو الحجة، ايام ذو الحجة، الايام مثلا بتاعت 6 شوال،
جمعتي بين نية نفلين، لكن تجمعي بين نية القضاء اللي هو واجب وفرض عليكي وفي نفس الوقت تقولي وبالمرة بقى يعني، او كمان نية، لا مش هينفع. معظم العلماء قالوا ما ينفعش، هي تبقى نية واحدة بس اللي هي نية الفرض اللي هو اسقاط ايام القضاء عنك. اما بقى في الخلاف بقى في ايام ينفع ان انا اصوم الاول وبعدين ااجل ايام القضاء لباقي السنة، قالوا يجوز بناء على ما ورد ان السيدة عائشة ورد انها كانت بتصوم الايام اللي عليها في ايام شهر شعبان. فاكيد بقولك السيدة عائشة اكيد كانت حريصة على الخير، واكيد ما كانتش بتفوت ايام المناسبات اللي قبل كده، اكيد كان بيجي عليها ايام ذو الحجة بتصومها، ايام كل الايام المناسبات اللي هي ورد فيها احاديث لفضل صيام هذه الايام، زي يوم عرفة، زي 6 شوال، زي عاشوراء، هذه الايام. فاكيد السيدة عائشة كانت رضي الله عنها حريصة انها تصوم الايام دي، فاكيد كانت بتمر عليها دي فكانت بتصومها وكانت تؤجل ايام القضاء. ده رأي بقولك ينفع تأجلي. في رأي تاني بقولك لا، الحرص على اداء الفريضة اقوى من الحرص على اداء النافلة، ولا ما ينفعش. ولكن الرأي الصحيح ان فيها متسع، وانك تقدري تصومي دلوقتي 6 شوال، وبعد كده عشان صحتك بقى اتركي بقى لغاية لما تبقي ميسر ليكي تقضي الايام اللي عليك ان شاء الله باذن الله، بس بشرط قبل حلول رمضان اللي جاي. وهيجي دلوقتي برضه حبايبي سؤال بعيد بقى عن كده. كان في واحده كانت بتقولي في التعليقات ايام رمضان، بس انا رديت عليكي خايفه يكون مش قريت التعليق يعني، بس هقولك يا رب تكوني سامعاني في الفيديو ده. كانت بتقولي كان باقي عليا ايام من رمضان ودخل رمضان، جات لها البيريود في ميعاد غير ميعادها، فهي كانت مش عامله حسابها خالص، كانت عامله حسابها انها خلاص هتلحق قبل شعبان، قبل رمضان كذا، وكان في اخر شعبان، وكان اخرت القضاء لظروف عندها، فجات البيريود وما لحقتش، دخل عليها رمضان وكان باقي عليها كذا يوم. طب تعمل ايه؟ لا هو هقولك، هي الموضوع انك مش هتقضي الايام بس، لا ده انت هتقضي الايام وهتطلعي مع كل يوم اطعام مسكين. ده علشان التأخير هتطلعي له القضاء اللي هو لازم هتقضيهم كده كده، عدى عليكي رمضان مع كده كده هتقضيهم دول في رقبتك، فلازم تقضي الايام دي. طيب عقوبة التأخير بقى ايه؟ انا اخرت بسبب التأخير لما دخل عليا رمضان ما صمتهمش، بطلع مع كل يوم مسكين، تمام، على عدد بقى الايام اللي انت فطرتيها. بصوا حبايبي الفيديو مش طويل، الفيديو سريع، بس انا والله كنت طالعه اقول لكم ان انتوا وحشتوني، واكتئاب ما بعد العيد ده طبيعي جدا، كنا عايشين في اجواء حلوه قوي وافتقدناها، طبيعي ان احنا هنحس الاحساس ده. بس انا بطمن نفسي، جاي علينا ايام 10 ذو الحجه ان شاء الله باذن الله نصوم فيها ونجدد فيها الروحانيات الجميله دي، وربنا يعود علينا رمضان ان شاء الله باذن الله بخير وبصحه وعافيه. ما تنسيش بقى تدعميني بلايك، صوتي نايم قوي معذرة، وتشتركي في القناة لو اول مرة تشوفيني حبيبتي.